الشكر 48,000 ريال. هذا 2400 درهم. راني غلطت في الاول، بديت بالاخطاء دوختني الحريره. 2400 درهم البنات. هذا الشكر 2400 درهم. 240 الاورو 46,000 ريال. 240 الاورو. ها هو الشكر غزال ديال القلواي 240 الاورو 46,000 ريال. 46,000 ريال البنات. اللي عجبتها اي ارتيكل ما عليها تواصل معنا 06 67 67 58 11 ومرحبا. ها انتم رائع رائع رائع. هذا الشكر غزال. ها انتم 2400 درهم. 48,000 ريال. هذا الشكر 48,000 ريال. 2400 درهم. 48,000 ريال. 240 الاورو. هذا 240 الاورو. وكاينه هاد الخريخيشات غزاله البنات. الشوبه نتاعها صحيحه وراه فيها 1 2 3 5 هاد الخريخيشات. شي حاجه اللي قاصحه البنات. الطول ديالها تقريبا شي 42 سنتيم هكاك ولا 43. ديديس اهلا وسهلا حبيبه، الله يبارك فيك علينا وعليك، بارك الله فيك ما شاء الله اختي وصحه فطورك. اطوال الله يكبر بكم البنات. شكرا لكم كاملين، شكرا وتبارك الله عليكم وبصحه فطوركم وعواشركم بركه مسعوده البنات. مرحبا والف مرحبا بالجميع. دونك فوالا هاد الخريخيشه هكا مع لا غورميت ديالها اللي شي حاجه غليظه البنات. هادي راه غليظه. شوفوا الزياده تقدروا تسدوها في اي بلاصه، راه مازال طويله هكا، يعني اي خريصه تقدروا تسدوها فيها. دايره 6500 درهم. 650 الاورو هادي هي ولا غورميت نتاعها 6500 درهم. 6500 درهم. 130,000 ريال. 130,000 ريال. مرحبا بالجميع البنات وعواشركم بركه مسعوده. ها نتوما 6500 درهم. مرحبا والف مرحبا. تبارك الله على الزين المكناسي. مبروك رمضان يدخل بالصحه وطول العمر. الله يكبر بيك جوهره عواشرك سنتي مبروكه وتبارك الله عليكم. دونك شوفوا البنات 6500 درهم اللي هي 650 الاورو. انا اللي كنت جيت عندك من بركان. مرحبا اختي صفاء، مرحبا والف مرحبا، الله يكبر بيك، مرحبا. طب الله يكبر بيك ديديس. دونك البنات شوفوا هاد الخريخيشات كما كتشوفوا انا مزيراها. دونك هادي مع لاشين ديالها شوبار غليظه البنات دايره 6500 درهم. 130,000 ريال. 650 الاورو. دونك لاشين خريخيشه مع لا غورميت ديالها 6500 درهم. 650 الاورو. 650 الاورو. 130,000 ريال. دائما متألقه ما شاء الله الرحمن ورمضان كريم. شكرا امل حبيبه، الله يبارك فيك دائما اناقه. شكرا فاتك اختي، بارك الله فيك. ضحى اختي انت اللي غزاله، تبارك الله عليكم وشكرا بزاف. دونك البنات نزيد نكمل لكم. كاين هذا الخاتم ديال فان كليف اللي عريض ومن اللور ماشي من هنايا فان كليفات ما فيه لا حجر لا والو، شي حاجه اللي عريضه البنات اللي ثمنه 2600 درهم. اهلا وسهلا نعمه الله، مرحبا. دونك اللي ثمنه 2600 درهم. 260 الاورو. 52,000 ريال. 52,000 ريال البنات. 52,000 ريال. السلسله الطويله. مرحبا حبيبه. انا غادي نكمل لي زارتيكل اللي لابسه كاملين. هذه راه غزاله غوير مع مولاتي بوندونتيف رائعه. بقاي معايا وانا نقول لك كلشي. ماما خليل عواشرك مباركه مسعوده حبيبه، مرحبا. دونك 260 الاورو. 2600 درهم. هذه 52,000 ريال. مي راه شي حاجه معتبره فريمون، شي حاجه اللي عريضه. هذا الخاتم عريض. 2600 درهم. وتاك الزرق الملكي. الهام عويناتك اللي فنينه اختي، بارك الله فيك. دونك 2600 درهم. 260 الاورو. 52,000 ريال. هذا 52,000 ريال. اللي عجبتها شي حويجه البنات ما عليها بيان سور تواصل معنا سور واتساب اللي هو 06 67 67 58 11 ومرحبا. كنتواجدوا دائما في مدينه مكناس البساتين. دونك مرحبا والف مرحبا بالجميع. كاين هاد لاباغ اللي غزال جايه فيه واحد البنانه طويله، لا ليونس نتاعو صحيحه، وراه عندي فيهم العبارات هذا يعني من 1.7 حتى 2 سنتيم هكا جاي طويل رائع البنات، واللي ثمنه جد مناسب. هذا اللي ثمنه جد مناسب. نبيله بونسوار اختي نبيله، صافا كي درتي؟ مرحبا مرحبا والف مرحبا. دونك هذا 1700 درهم.
170 الاورو. هذا 170 الاورو. توريا مكناس اهلا وسهلا علينا وعليك حبيبه، الله يكبر بيك. 170 الاورو هذا، 170 الاورو. رائع البنات، اللي ثمنه 34,000 ريال. سيلونس 34,000 ريال، 1700 درهم، 170 الاورو، 34,000 ريال. خلاص دومي دوا البنات 650 درهم، فيه القياسات، فيه الخميمسه. 650 درهم دومي دوا. كنحماق عليك، انا جيت معطله. الهام الحبيبه عاد قلت بسم الله، تنحماق عليكم. شكرا لكم بزاف. جوهره مكناسيه لابسه الذهب. اميره ماغي الله يكبر بك يا حبيبه، شكرا بزاف. دونك 650 درهم اللي هي 13,000 ريال. هاد دومي دوا 13,000 ريال. لاباك هذا 2600 درهم، 260 الاورو. هذا 1700 درهم، 170 الاورو، 34,000 ريال. بيان سور هاد الخريخيشه راه قلت لكم هي والعنق ديالها رائعه، اللي دايره 6500 درهم. ها هي دونك دايره 6500 درهم مع لا غورميت ديالها 130,000 ريال. الشكر اللي دايره في عنقي داير 2400 درهم، 48,000 ريال. 2400 درهم، 48,000 ريال. الخاتم الكبير اللي في يدك شحال؟ راه عطيتك كل باك انا ماشي. الا كنتي كتهضري على هذا نتاع الجاكوار، هذا داير 5800 درهم. باك مارياج الجاكوار بالضفيره، شي حاجه. هو التريه نتاعو شي حاجه غزاله البنات. شوفوا كي دايره، رائعه رائعه رائعه، اللي ثمنه 5800 درهم. الكلو اللي لابسه الطوب ويسو كاينه حبيبه، انا ندوزلو 5800 درهم، 580 الاورو، 116,000 ريال. هذا 116,000 ريال. مي فريمون شي حاجه اللي واو. انا نقرب لكم باش تشوف. شوفوا كي دايره البنات، 5800 درهم، 580 الاورو، 116,000 ريال. هاد لاباك 116,000 ريال. لاباك نتاع مارياج نتاع جاكوار، فريمون شي حاجه اللي طوب البنات. شوفوا كي داير 5800 درهم، 580 الاورو، 116,000 ريال. ندوزو البنات لهاد الشريطله اللي قياسها 6 سنتيم. هاد الشريطله البنات راه قياسها 6 نتاع السنتيم. ريماش حبيبه مرحبا، واخا مرحبا والف مرحبا. دونك غنقرب لكم هادو هكا، ابخي ندوز لكم لهاد اليد. مرحبا والف مرحبا. هادو راه فيهم دي زيكس، مرحبا بكم. دونك البنات كاين البراسلي نتاع الفان كليف هذا اللي داير 8300 درهم عريض. خلاص بيان سور وقياسو 6 سنتيم، 8300 درهم، 830 الاورو. هذا 830 الاورو، 186,000 ريال. البراسلي كلو البنات داير 6200 درهم، 620 الاورو، 124,000 ريال. قياس 6 سنتيم، 124,000 ريال. والفيسا البنات اللي قياسو 6 سنتيم، دونك هاد الشرطله كامله قياسها 6 سنتيم. الفيسا البنات داير 6000 درهم، 600 الاورو، 120,000 ريال. عيشه الوالي علينا وعليك حبيبتي عيشه، الله يكبر بيك. ماجده حليم اهلا وسهلا، شكرا راكم منورين معايا تنتوما، الله يكبر بيكم. دونك فوالا 6000 درهم، 600 الاورو، 120,000 ريال. 6200 درهم، 620 الاورو، 124,000 ريال. وهذا 8300 درهم، 830 الاورو، 176,000 ريال. دونك فريمون غزالين غزالين تيهضروا بوحدهم، رائعين. يعني اخترت لكم شي حاجه اللي عريضه وزوينه او ميم طون. شكرا بزاف، توقيت مناسب بعد الصلاه. مرحبا، انا راه الاشاره البنات، مرحبا بكم كاملين. دونك ندوزو لهاد اليد اللي كاينه هاد السنيسله نتاع خريخيشات. دونك كاينه هاد السنيسله د الخريخيشات اللي حتى هي غزيوله. هذه خلاص غليظه وهذه موين. دونك اللي دايره فنه حتى هي البنات، واللي ثمنها 1300 درهم. هذه 130 الاورو البنات، هذه 1300 درهم. حنان علينا وعليك اختي، واش مبروكه انتي. 1300 درهم، 130 الاورو البنات، هذه 26,000 ريال. 26,000 ريال. ها نتوما راه فيها الزياده من هنا ونقصان فيرموار واحد اخر. 1300 درهم، 130 الاورو، 130 الاورو، 26,000 ريال. هذه 26,000 ريال.
وكاينين هاد البراسليات د الاكس اللي غزالين واللي قياسهم بيان سور 6 سنتيم طاي ستاندر البنات. هادو قياسهم 6 سنتيم د لي زيكس. الزرق جاك ماجده الله يكبر بيك، راه عويناتك اللي فنينه اختي ماجده حليم تبارك الله عليك. نعيمه طنطان اهلا وسهلا. امينه مرحبا. الكوليي هذا كاين اختي نبيله كنتي كتهضري على هذا لو كوليي راه دايره هو ولا غورميت نتاعو ب 6500 درهم. 6500 درهم 650 الاورو ابوبخي بوحديتو. راني غنبين دي كوليي هكا يا تصبروا وانا غنبين ان شاء الله. مرحبا والف مرحبا. دونك البنات فين وقفت؟ في هادو لي بغاسلي لي زيكس لا طاي خلاص ستاندار 6 نتاع السنتيم البنات. طاي ستاندار 6 نتاع السنتيم. ها نتوما لا طاي ستاندار دي زيكس رائعين. دي بغاسلي دي زيكس فنينه البنات اللي ثمنهم 12500 بثلاثه بهم 12500. مليون و50 الف ريال. مليون و50 الف ريال. 1250 الاورو تقريبا. 1250 الاورو تقريبا هادو بثلاثه. 1250 الاورو هادو بثلاثه البنات. دونك 12500 درهم هادو بثلاثه. اللي كيسول على هاد لاباك هذا راه دو باك البنات. هذا دو باك راهم فارقين هكا. دو باك نتاع جاكوار مارياج رائع اللي ثمنه 5800 درهم. 580 الاورو. 116000 ريال. 116000 ريال. 5800 درهم. زيدوا البارطاج وصلونا ل 1000 البنات. زيدوا البارطاج. وهذه نبيله هذه اللي كتهضري عليها هذه خلاص غويال كما كتشوفوا شي حاجه اللي زوينه. شوفوا كي دايره رائعه البنات اللي ثمنها 17500. راهي هذه قداش راه شاده لي الكف كامل. 17500. 17500. 1750 الاورو تقريبا. 1750 الاورو تقريبا. شحال هي ب 17500؟ مليون و100 مليون و150 الف ريال. مليون و150 الف ريال البنات. شوفوا كي دايره رائعه. 17500. مليون و150 الف ريال. 17500. واللي كيسول على هذا الشوكر راه داير 2400 درهم. 240 نتاع الاورو تقريبا. 48 الف ريال. اميره الذهب رمضان مبارك الله يكبر بك. ليلى مكناس شكرا. البنات اللي تيسولوا على القياسات نتاع لي بغاسلي درت لكم 6 نتاع السنتيم. 6 نتاع السنتيم في هاد القياسات. دونك 6 نتاع السنتيم. 6 نتاع السنتيم البنات. القياسات نتاع هادو راه 6 سنتيم. دونك بيان سيغ البنات اللي بغى اي ارتيكل ما عليه يتواصل معنا سيغ واتساب اللي هو 06 67 67 58 11. مرحبا. هندوز لكم البنات الخريخيشات يعني اللي بغى خريخيشات شويه موين وفنين. لاشين تاعهم البنات راها صحيحه نتاع الشوبار ماشي رقيقه. ديك المسطره هيا حتى انا يا ماما. غنشوف لكم الطون تاع هاد الخريخيشات البنات. خلاص البنات اللي التعليقه بوحديتها شحال. مرحبا يدخلي عندي اون بريفي باش نحيدها ونعرف بشحال اختي. اللي بغى شي حويجه يدخل عندي اون بريفي ونعطيه الثمن ما كاين حتى مشكل. خلاص دابا البنات راه 430 درهم للغرام. حاجه زوينه. 430 درهم للغرام. خدمه نقيه وزوينه. غزال هادشي وبزاف ما كاينش عندنا برا بحالو. فاطمه الزهراء مرحبا والف مرحبا. الخاتم الكبير القياسات د لي باك راه جوسكا 2 سنتيم عندي يعني سوا هادو راه جوسكا 2 سنتيم. القياسات من 1.892 سنتيم. دونك البنات هادو العبارات نتاعهم 200 هذا 40 شحال عبرت والله الا نسيت 42 سنتيم. خريخيشات حتى هما فنين 42 سنتيم البنات رائعين حتى هادو فيهم 5 ديال الخريخيشات 42 سنتيم البنات دايرين 2200 درهم. 2200 درهم. 42 الف ريال البنات. راه جايبه لكم فيهم دي موتيف بزاف. حلي هادشي. دونك 2200 درهم خريخيشات فنين والطول ديالهم 42 سنتيم البنات. كاين بغاسلي ديال لوف لا ما بقاش عندي تباع. ما بقاش عندي حبيبه. ما بقاش عندي دلوف تباع. دونك البنات هذا 2200 درهم. 42 الف ريال فيهم دي موتيف مختلفين. هانتوما كاين هذا الموتيف حتى هو رائع
والطول ديالهم اللي هو 42 سنتيم. اللي بغى شي حاجه مرحبا والف مرحبا. كنتواجدوا بيان سور في مدينه مكناس بالضبط في حي البساتين. ها نتوما هذا راه فيه الالف في وفيه قليب خميصه وريضه. دونك كاينين فيهم دي موديل فنين البنات دايرين 42200 درهم، 44000 ريال، 2200 درهم البنات، 220 الاورو اللي هي 44000 ريال، 220 الاورو 44000 ريال البنات. اللي بغات شي حويجه ما عليها دوز عندنا سيغ واتساب ومرحبا. دونك فوالا ها هما تشكيلات فنين 220 الاورو. اختي فدوى بغيت وحده مرحبا. اللي بغى اي ارتيك ما عليه يتواصل معنا سيغ واتساب ومرحبا. 220 الاورو 42000 ريال تيجيو فنين البنات. راه ماشي رقاق، راه ماشي رقاق. سنسلي في عنقك الله يخليك. ويلا كنتي كتهضري على هاد الشوكر داير 2400 درهم 48000 ريال، كنتي كتهضري على هاد لاشين هادي الغليظه مع لا غورميت ديالها دايره 6500 درهم. الوغ البنات رمضان كريم تبارك الله. بيا الله يكبر بيك. هادو البنات كاملين دايرين 2200 درهم، 220 الاورو 44000 ريال، 44000 ريال. المارياج البنات 5800 درهم. المارياج 5800 درهم تاع الجاكوار غزال. البروش ما عرفتكش الهام حبيبتي. لي بروش فدوا ما سمعتش مزيان، ما فهمتش حبيبه شنو اللي ما سمعتيش نعاود نقول لك ماشي مشكل. دونك هادو ها هما 2200 درهم، 220 الاورو 44000 ريال، 44000 ريال غزالين البنات. شوفوا كي دايرين تيجيو فنين لاشين الشوبر تاعهم الصح والعمل. دونك فوالا وخلاص البنات. اللي بغا ديك الرقاق راه مازالين كاينين. فين هما خلاص؟ بالنسبه للريالات هادو راه 700 درهم راه مازالين ديسپونيبل. هادو لاشين فرصه رقيقه مع ريالات 700 درهم. هادو د العمق 700 درهم راه مازالين ديسپونيبل 14000 ريال البنات. وخلاص هادو راه غلاضين عليهم شي حاجه اللي كلاس وزوينين كتر وكتر والصح والعمل. هادو 2200 درهم، 220 الاورو 44000 ريال البنات.